المفضل قال حدثنا حميد قال حدثنا أنس أن عبد الله بن سلام بلغه مقدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فأتاه يسأله عن أشياء فقال إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي ما أول أشراط الساعة وما أول طعام يأكله أهل الجنة وما بال الولد ينفع إلى أبيه وإلى أمه قال أخبرني به إبراهيم آنفا قال ابن سلام ذلك عبد اليهود من الملائكة قال أما أول أشراط الساعة فنار تحشرهم من المشرق إلى المغرب وأما أول طعام يأكله أهل الجنة فزيادة كالحوت وأما الولد فإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع الولد وإذا سبق ماء المرأة ماء الرجل نزعت الولد قال أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله قال يا رسول الله إن اليهود قوم بكر فسلهم عني قبل أن يعلموا إسلامي فجاءت اليهود فقال النبي صلى الله عليه وسلم أي رجل عبد الله بن سلام فيكم قالوا خيرنا وابن خيرنا وأفضلنا وابن أفضلنا فقال النبي صلى الله عليه وسلم رأيتم إن أسلم عبد الله بن سلام قالوا أعانه الله من ذاك فأعان عليهم فقالوا مثل ذلك فخرج إليهم عبد الله فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله قالوا شرنا وابن شرنا وتنقصوه قال هذا كنت أخاف يا رسول الله وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عبد سمع من هاد عبد الرحمن بن مطعم قال باع شريك لي دراهم في السوق نسيئة فقلت سبحان الله أيصلح هذا فقال سبحان الله والله لقد بعتها في السوق فما عابه أحد وسألت البراء بن عازم فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نتبايع هذا البيع فقال ما كان يد فليس به بأس وما كان نسيئة فلا يصلح والقسيد بن أرقم فسأله فإنه كان أعظمنا تلاوة فسألت زيد بن أرقم فقال مثله وقال سفيان مرة فقال قدم علينا النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ونحن نتبايع وقال نسيئة إلى الموسم أو قال الحج فأهدي ليهود النبي صلى الله عليه وسلم من قدم المدينة فأبصروا يهودا وأما قوله هدنا نبنا فأهد كاذب وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قرة عن محمد عن إبراهيم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو آمن بي عشرة من اليهود لآمن بي اليهود وبه قال حدثنا أحمد قال محمد بن عبيد الله الغزالي قال حدثنا حماد بن أسامة قال أخبرنا أبو عبيد عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن أبي موسى قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وإذا ناس من اليهود يعظمون عاشوراء ويصومونه فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أحق بصومه فأمر بصومه وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء فسئلوا عن ذلك فقالوا هذا هو اليوم الذي ألقى الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون ونحن نصومه تعظيما له فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منكم ثم أمر بصومه وبه قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله عن موسى عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عقبة عن عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره وكان المشركون يخلقون رؤوسهم وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء ثم فرق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وبه قال حدثني زياد بن أيوب قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال هم أهل الكتاب نزهوا
بعضه. باب إسلام سلمان الفارسي. وبه قال حدثني الحسن بن عمر بن شقيق قال حدثنا منذر قال منها قال وحدثنا أبو عثمان عن سلمان الفارسي أنه تناوله 19 من رب إلى رب. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف البلبندي قال حدثنا سفيان عن عوف عن أبي عثمان قال سمعت سلمان يقول أنا من رام هرمزا. وبه قال حدثني الحسن بن مدرك قال حدثنا يحيى بن حماد قال أخبرنا أبو عوانة عن عوف بن الأحول عن أبي عثمان عن سلمان قال فترة بين عيسى ومحمد صلى الله